قديش صرت اكل كباب بكل الحلقات لهلا؟ منعد سوا. جماعة بيشتغلوا شغل صح من الاخر. نوعية كثير طيبة. روعة. حلو. يعني الزلمة بحبنا منيح. قديش بحط لكم ليه؟ قديش المحبة زايدة. حان وقت الجودة. طيب طيب دغري مثل ما هو. ولا جماعة بتعرف تعيش. قد ما قلكم، قد ما قلكم الإحساس مش حتفهموا علي. شيء كثير طيب اللي بيعملوه، كثير كثير طيب. ما بعرف وقف. هالساعات برد، بدكم شيء دفي. مثل كباب العراق ما فيه، مثل كباب بغداد ما فيه.